السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابنا أبنائنا طلاب الصف الثاني الابتدائي، اليوم بنأخذ تحليل الكلمة لمقاطع صوتية. تحليل الكلمة أو تقطيع الكلمة لمقاطع صوتية أو تقسيم الكلمة إلى مقاطع صوتية. طبعا أنا بتعامل مع الكلمة بحسب ما أسمع. طيب، ببساطة عشان أستطيع تحليل الكلمة أنا عندي فيه حروف. لما أتي لتحليل الكلمة أنظر للكلمة، إذا كانت الكلمة أو أنظر للحرف الأول، وإذا كان الحرف ما بعده سكون أو مد يكون الحرف لحاله حركة. يعني مثلا كتب، أنظر لها بعدها سكون؟ لا. بعدها مد؟ لا. يبقى إذن هذه حركة لحالها. التاء بعدها سكون؟ لا. بعدها مد؟ لا. إذن هذه حركة لحالها. يبقى عند تقطيع هذه الكلمة نقول ك تاء باء، ك تاء باء. طيب لو كان الكلمة بعدها مد، حرف من حروف المد، الألف التي قبلها فتح وما عليها حركات، أو الواو التي قبلها ضم. إذا كان الحرف بعده حرف من حروف المد بيكون له حرف المد بيكون مع اللي قبله، المد مع الممدود. لو أنا عندي حرف من حروف المد، يعني اتفقنا أن حروف المد ألف والواو والياء التي ما عليها حركات وقبلها حرف من جنس حركتها، يعني الألف اللي ما عليه حركات وقبله حرف مفتوح، والواو التي عليها حركات وقبلها حرف مضموم، والياء التي ما عليها حركات وقبلها حرف مكسور. مثال، يبقى إذن لو جاني حرف من حروف المد بيكون مع اللي قبله المد مع الممدود. مثال، عندي كلمة نو حي ها. عند تقطيع هذه الكلمة أول حرف نكتب أول حرف نو. طيب الحرف اللي بعده عليه سكون؟ لا. عليه مد أو حرف من حروف المد؟ معذرة، نعم، هذا حرف الواو قبله ضمة. طيب ما عليها حركات، يبقى إذن هذا حرف مد، يبقى المد مع الممدود نقول نو. طيب الحرف اللي بعده حي. طيب كتبنا الحي، بعده سكون؟ لا. بعده مد؟ ننظر للياء، الياء ما عليها حركات وقبلها كسرة، إذن حرف من حروف المد، يبقى المد مع الممدود نقول حي. طيب بعد الياء حرف الهاء، كتبنا حرف الهاء. طيب حرف الهاء بعده ألف ما عليها حركات وقبله مفتوح، إذن مد ألف، يبقى المد مع الممدود نقول نو حي ها. طيب لو كان هذا الحرف بعده حرف ساكن، بعده حرف ساكن، مثال كويس ما كويس ما. مثلا أول حرف القي. طيب القاء القي بعده حرف من حروف المد؟ لا. بعده سكون؟ نعم. إذا الساكن مع اللي قبله يبقى قص. ما دام بعده سكون أو بعده مد بيكون مع اللي قبله، لأنه حرف ضعيف ما يستطيع أن ينطق لحاله. قص. الحرف اللي بعده الماء، ماء. طيب بعده سكون؟ لا. بعده مد، إذن هذا الحرف لحاله. آخر حرف التاء المربوطة قسمة. يبقى إذن الحرف عند تحليل الكلمة ننظر للحرف الأول، إذا كان ما بعده مد أو بعده سكون هذا الحرف يكون لحاله.
إذا كان حرف من حروف المد يكون مع اللي قبله المد مع الممدود. الألف اللي ما عليها حركات مع اللي قبلها، والواو اللي ما عليها حركات وقبلها ضم تكون مع الحرف اللي قبلها، مثال كما قلنا في كلمة نوحية. الحرف الساكن دائما يكون مع اللي قبله. هناك ملاحظة، الحرف المشدد، الحرف المشدد نقوم بتفكيك الحرف المشدد. مثال قد دم، قد دم. طيب أول حرف حرف القاف، قاف. طيب الحرف في المشدد هنفككه. الشدة عبارة عن حرفين، الأول ساكن والثاني متحرك. قد، قد، ها دا. يبقى إذا الشدة فككناها لحرفين، الأول ساكن والثاني متحرك. قد دا، آخر حرف ما. طيب تحليل الكلمة، الحرف الأول حرف متحرك بعده حرف ساكن. الساكن ما يستطيع انه يكون لحاله، حرف ضعيف، حرف ضعيف لابد يكون مع اللي قبله، يبقى الساكن مع اللي قبله نقول قد. طيب بعده حرف الدال، بعده سكون؟ لا. بعده مد؟ لا. اذا هذا حرف لحاله، يبقى نقول قد دا ما. طيب اخر شيء عند تحليل الكلمه الآل الشمسية. الآل الشمسية نحذفها. آخر شيء يا أولاد هناخذ الآل الشمسية. الآل الشمسية مثال كلمة الرجل. تعالوا نرى ماذا يحدث للام الشمسية عند التحليل. اللام الشمسية بنحذفها. طيب هنا إيه اللي عرفنا إن هي لام شمسية؟ بعدها شدة، بعد اللام شدة، نقول حذفنا اللام الشمسية. طيب بعدها حرف مشدد، لو. طيب قلنا أن الحرف المشدد ماذا يحدث له؟ بنفككه. يبقى هذا الراء الأولى ساكنة، الراء الثانية متحركة، لو. طيب الساكن مع اللي قبله نقول بعد حرف الراء بعده سكون؟ لا. بعده مد؟ لا. إذا هذا حرف الحال الراء. طيب الجيم بعده سكون؟ لا. بعده مد؟ لا. يبقى إذا هذا حركة لحاله، نقول الرجل. إذا عند تحليل الكلمة مع بعض هذه الأنشودة حتى نستذكر تحليل الكلمة. الكلمة بالقطع نقول قطع، قطع، قطع. الكلمة مقطع، مقطع. قطع، قطع، قطع. الكلمة مقطع، مقطع. الساكن مع اللي قبله، والمد مع الممدود، والحركة مقطع، مقطع. اللام شمسية نحذفها، والشدة بنفككها. مرة أخرى يا أبطال، أحسنتم، رائعون. نقول قطع، قطع، قطع. الكلمة مقطع، مقطع. الساكن مع اللي قبله، المد مع الممدود، الحركة مقطع، مقطع. اللام شمسية نحذفها، والشدة بنفككها. قطع، قطع، قطع. الكلمة مقطع، مقطع. الساكن مع اللي قبله، المد مع الممدود، الحركة مقطع، مقطع. اللام شمسية بنحذفها، والشدة بنفككها. أحسنتم أبطال. بنأخذ أمثلة بسيطة على تحليل الكلمة. الآن أيها الأبطال بنأخذ أمثلة على تحليل الكلمة. طيب أول كلمة مع بعضنا اقرأوا كده يا شباب. ح ض
راء. أبطال، يا سلام. ح ض راء. تعالوا نحلل الكلمة. أول حرف عندي حاء. حاء. كتبنا، قلنا عند تحليل الكلمة خلاص أول حرف بنكتبه، كتبنا حاء. طيب بعد الحاء في سكون؟ لا. بعده مد، حرف من حروف المد؟ لا. يبقى إذن هذه حركة لحالها، حاء. طيب بعدها حرف الضاء. ممتازين، أحسنتم، ضاء. طيب بعدها سكون؟ لا. بعدها مد؟ لا. إذن هذه حركة تكون لحالها. آخر حرف راء. يبقى إذن عند تحليل الكلمة نقول حاء ضاء راء. يبقى حركة حركة حركة، الحركة مقطع. ممتازين. تعالوا نأخذ كلمة أخرى. يلا يا أبطال تهجوا مع كلمة قائلون. ممتازون. ممتازون. قا. دي. رو. ممتازين. قادرون. قادرون. طيب تعالوا نحللها يا أبطال. طيب أول حرف عندي قا. ممتازون. قا. طيب بعد سكون؟ لا. بعده حرف من حروف المد؟ نعم. طيب هذا الحرف حرف الألف عليه حركات؟ لا. قبله فتح؟ لا. يبقى إذن هذا مد ألف. قلنا المد مع الممدود، يبقى نقول قا. طيب بعده حرف ممتازون، الدال. دي. طيب بعد الدال سكون؟ لا. مد؟ لا. يبقى إذن هذه حركة لحال. طيب بعده حرف الراء. ممتازون. الراء عليها ضم، رو. طيب بعده سكون؟ لا. بعده حرف من حروف المد؟ نعم. طيب واو ما عليها حركات وقبلها ضم، يبقى هذا مد بالواو. يبقى المد مع الممدود نقول رو. أبطال. آخر حرف اللي هو نا. أبطال، يا سلام، أحسنتم. طيب آخر كلمة بنأخذها كلمة انظروا معي. الشمس. لا شمس. طيب تعالوا معي نحللها كده. أول حرف ممتازون. طيب بعده حرف اللام. طيب هذه اللام لام شمسية ولا قمرية؟ لام بعدها شدة، يبقى هذه لام شمسية. اتفقنا ان اللام الشمسية بنعمل ايه؟ بنحذفها. ممتازون. يبقى حذفت اللام ما كتبت. بعدها حرف الشين. الشين مشددة. قلنا أول ما نرى حرف مشدد تلقائي نفككه. يبقى شين. الأول ساكن والثاني عليه الحركة الثانية المتحرك. شاء. طيب بعد الشين ميم عليها سكون. طيب آخر حرف السين. طيب تعالوا يا شباب، قلنا الساكن مع اللام الشمسية حذفناها، والساكن مع اللي قبله، يبقى إذن الشين مع الأش. طيب الشين بعدها سكون؟ نعم بعدها سكون، يبقى الساكن مع اللي قبله نقول شم. آخر حرف سو، يبقى نقول شم سو. يبقى حذفنا اللام الشمسية وفككنا الشدة والساكن مع اللي قبله، يبقى قطع الكلمة مقطع الساكن مع اللي قبله، المد مع الممدود، الحركة مقطع اللام شمسية بنحذفها والشدة بنفككها.
طيب يا أبطال أحبابي، كانت هذه هي الأمثلة. الآن بنأخذ الواجبات، أمثلة بنحلها مع بعضنا في البيت تطبيقا لما أخذناه اليوم. اكتبوا معي هذه الكلمات، وإن شاء الله أنتم أبطال ومتميزون، وبتجيبوا على هذه الكلمات وتحللوها إن شاء الله بنسبة 100%. أول كلمة، هذه الكلمات كلمة سميعة. سمع. حد. د. حاضرون. هون. آخر كلمة أو آخر كلمة السماء. السماء. إن شاء الله هذه الكلمات المطلوبة منكم بواجب اليوم نحلل هذه الكلمات بالطريقة التي استمعنا إليها. بذكركم بها: قطع قطع قطع، الكلمة مقطع مقطع، الساكن مع اللي قبله، المد مع الممدود، الحركة مقطع مقطع، اللام شمسية نحذفها والشدة بنفككها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.